ابخرات. اي والله خاف يدرون بينا احنا نبوق. اهو لقيتها. قوم خلينا نلقى فرصة. خلينا نروح ابو ملاتي. ومثال البواق يريد ياخذ ملاتي. وين؟ لا تبواق بوكين. بطلنا من البوق. يلا اسوي شيء. يا ما خلاص. شلون بابا الفاز مال الولد والله خطير. والله الخاص ملاتي. يا بابا. عكاوي شيله. جاب وش ولدنا تعاركت وياهم كلها خرازي. ايوه. هذا معك خرازك؟ هاي. ليش خليت خرازي؟ هو. تعال انزل، ايش معك خرازي؟ هو. طلع جيب الخرازي، جيب الخرازي. اقطع. هذا قتل اخوه كبير ذا بالفالوتة.